وعليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان. المهم البنات، اليوم بغيت نقدم لكم هذه الوصفه ديال القرنفل، يعني اللي وصفه مجربه. السلام عليكم، غنقدمها انا ان شاء الله. يلا. واحد 7 القرنفلات، الماء طايب كتخويو عليه بحال ما هكا. المسبوله هكا الماء كيطيب حتى كتخرج منه السبوله. ها هو بحال هاد الشكل هكا. هذا هو حضرته من قبل، هذا حضرته البارح. والله العظيم الا ما هاد الوصفه هائله مزيانه، كتنظف الاسنان من الروائح الكريهه، مزيانه الامراض اللثه، اللي عنده اللثه مريضه بحالي راه مزيانه ليه. قادي باش نصوروا نيشان يشوفوا الناس هكا. ها هكا انا راه دائما البنات نشربوا في الصباح باش كنكون غادا ليكول. هذا ننصح به كل من هو عزيز عليك. البنات ما تنساوش انكم تضغطوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس باش توصلكم الجديد ديالي. والمهم ما تنساوش انكم تدعوني بالتعليقات ديالكم، راه التعليقات ديالكم يعني تيفيدوني بزاف، يعني ناخذ منهم نصائح، نقدم لكم الوصفات اللي نتوما تطلبوهم. والسلام عليكم والصباح على خير.